استريح رائد كريم. سيد. هذا الملف راح يهديك ويريح أعصابك ويخليك تعرف ليش الأوامر تغيرت. تفضل. معسكر كامل للقاعدة وذول اللي يسمون نفسهم دولة العراق الإسلامية. وهسه وأنا دا أحكي وياك أكيد قوات الجزيرة محاصرتهم وراح يعتقلوهم لو يقتلوهم كلهم. والفضل بهذا كله يرجع لأبوك. عجل يقولون ماكو حرية الصحافة بالعراق. شوف يابا شوف ايش كثر اكو نقد على الحكومة، ما باقي غير بس يشوفون. هاي ما كانت تصير قبل بالنظام السابق. هن 4 جرايد الله يملهن، الثورة والجمهورية والغادسية والعراق، كلهن كانن يسبحن ويحمدن بالقايد الله يحفظه. هسه ما شاء الله الجرايد ما تنعد. تفضل رائد كريم، تفضل تفضل اقرا وشوف. ذولا مرزين رئاسة الوزراء، الله وكيلك ما مخلينهم سجن. استريح رائد كريم. سيد اسمح لي أنا أستاذن. دحج ابن عمي دحج، أنا من جانبي ما عندي شيء وياك الله شاهد، ومو زعلان منك، وأنت ضابط كفو ما شاء الله، ها؟ وكنت تنفذ الأوامر بمهنية عالية،
بس بصراحة أنا ناشدت الأخ العقيد عدنان، قلت له خلي نصفي النوايا ويا راية كريم، وقلت له بالحرف الواحد ما أريد يظل واحد زعلان علي من ولادنا رجال الأمن الأشاوس، وخصوصا أنت. سيدي، أنا أطلب نقل قيادة عمليات بغداد. والطلب هذا مرفوض. رائد كريم، لا تعتبر اللي صار هو استهداف شخصي، واحنا حكينا بهذا سابقا. الواجب وتنفيذ الأوامر قبل كل شيء. صحيح سيدي. الو. نعم استاذ. اي بلي استاذ. شلون؟ اي نعم. نعم استاذ، نعم. ينفذ فورا. صار استاذ. مع السلامة. هيك صار الشغل كريم؟ سيدي، الواجب وتنفيذ الأوامر فوق كل شيء. مو تمام؟ اسمح لي. واللي يدور قلوب صافية لا يشمر علينا طقطاقات. كريمة الميمون هم نقلنا باش تردي. عاد هو ما يسوي لنا طلايب بالمكان. طلايب؟ هاي طلايب خطية. شو هو كلش ملتزم. لا هو بصدق روحه زايد وقافل، وقاع ما يسمع غير روحه. قولي له خليه يمشي اموره مثل ما الباقيين ممشيين امورهم. مشي اموره؟ شلون يعني مشي اموره؟ يكذب ويرتشي ويغمض عينه عن الغلط، يسوي نفسه ما شايفه، ويمشي بمبدأ اني شعليه وما لي علاقه. يلا الدهدرة جدر لقى قبضك. قولي انت نائب بالبرلمان لو واحد بالامثال الشعبيه. لا نائب فلكلوري. يلا تمشي روحي. وقفي. ظلي اليوم تغدي ويانا، وخاف ليلهم خليه يجي يتغدى ويانا. اقول لك عم راح تحكي على الفساد. امشي امشي امشي. لا ما نروح، راح اقعد حتى اسمع ايش راح تحكي. الفساد لا يمزق جسد الدولة، والمطلوب إجراءات فعالة وحقيقية لإيقاف انتشار هذا السم داخله قبل ما يقضي على الجسد كله. لا لا أبدا، إجراءات النزاهة ما تكفي، المطلوب تعاون المواطن، لأن المرتشي ما يقدر يمد ايده وياخذ رشوة إذا ما يشوف رضا وموافقة المواطن. يا أخي النزاهة ايش تلزم؟ 1 2 3. أنا أحذر إنه البلد دا يصير نحو الهاوية إذا ما نقضي على غول الفساد. نعم أكو سياسيين فاسدين، أكو برلمانيين فاسدين، لكن هذول مو كله قضية. انتم ما عندكم شيء غير تسلطون الضوء على البرلماني. روحوا ابحثوا، اكو حيتان كبيره المفروض تدورون عليهم وتسلطون الضوء عليهم. وللاسف انتم فاهمين الديمقراطيه في حدود انتقادكم وتسليطكم الضوء على البرلماني. لا، هذا مو كل القضيه، وهذا
فهم مقتصر للديمقراطية. ويقول لك تفائلوا لا تقولوا ان البلد خربان. لك ما تقول لي مين يجي التفاؤل والبرلمان بغسان وربعه، لا، والغناء بطل الدفان. الله يعينك علينا، اي والله الله يعينك علينا يا بلاد السواد. هلا عمتو، شلونك؟ يلا عوفي البوس والحضن ورا الغداء الصفاوي، مو قتلنا الجوع. يلا وقعدي. زارتنا البركه رائد كريم. حبيبي ابو صفا. ها ايش قالوا ربعك على المقابله؟ شكرا بابا، كانت زينة. شو زينه من ورا خشمك؟ بيني وبينك بابا، شنو اللي حكيته جديد؟ اشو انتوا اللي بالبرلمان والسياسيين كله كلام واحد بلا زعل، يعني كلها انشاءات وشعارات مكررة. تفضل يا ابو كريم. سمعت؟ هم السياسيين بالعالم كله ايش عندهم غير الشعارات والانشاء؟ بس جماعتنا هنا يردون السياسي يصير شوبرمان. الناس ايش يتمنون يحقق لهم اياه بطقة اصبع. بابا احنا الواحد من عندنا مو جني مال مصباح على الدين، حتى نقعد قدام المواطن ونقول له شبيك لبيك عبدك بين يديك. غسان، لا تقارنوا نفسكم بسياسيين دول اوروبا. والله رحم الله امك وابوك. والخسران بالمقارنه مو بس احنا، المواطن همينه. صيروا عادلين، مو تقارنونا ببرلمانية اوروبا وتنسوا نفسكم. حلو بابا، يعني انتوا سديتها علينا فسد. والله صيروا مثل مواطني ذيك الدول، نصير مثل برلمانيين. تعلموا الزموا سره قبل ما توصوصون وتحدون سيوفكم علينا. شو تقول رائد كريم؟ يعني ايش اقول بنص هاي التصريحات السياسيه الرهيبه؟ يعني بصراحه انا اقول من يصير القانون محترم وقوي بهذا البلد ويمشي على الكبير قبل الصغير، ذاك الوقت تصير كل المعادلات صحيحه ومنطقيه وما بها اي ظلم. مو تمام؟ اكيد. تسلم ابو سجاد. هذا هسه هو مو كلامه شعارات وانشاء، بس انا كلامي مكرر. يا بعاني والله اكثركم واقعيه. كلامك صحيح 100% يا ابو صفا. انت الان حدود هاي الجلسه اكثر انسان واقع بينا، احنا بس اللي نشخبط ونخربط ونحكي باحلام ورديه بعراق وحاصل بالاحمر. ما تصير واقعي يا ابو سجاد، انت المفروض اكثرنا تصير واقعيه، لان انت رجل امن وتشتغل بالشارع، والشارع لا بشعارات ولا انشاء ولا احلام من اي لون. ابو سجاد يمكن حضرتك تعرف انه انا من اليوم صرت اكثر انسان واقعي بالعالم، صحيح؟ وأنا سعيد جدا بهذا التغير، سعيد جدا. مثل ما يقول الانجليزي جوين ذا كلاب. شو صار الكلام الغاز؟ ها سما، وين ذكائك وحسك الاعلامي؟ ما سمعتي قال لي ابو صفا؟ هو دائما يقول لي استاذ غسان برومانسيه رسميه عاليه، بس هالمره قال لي حتى اختنقت. بس هالمره قال لي ابو صفا بقنيتي وابو صفا الحلوه. تمام. او حتى اصير اكثر واقعي من اي مره، اليوم انا وحبيبتي امونه وابني سجاد الغالي راح نبات يمكم. لو عندكم راي ثاني تقبلون ولا لا؟ المطلوب مني كريم، اريد معلومات كافيه عنه. هذا الملف اللي قدامك ما يكفي؟ لا ابو صفا لا،
هاي المعلومات كلها بعد ما لها اي قيمه من ضربت بعرض الحائط. نحكي بالشغل. ابو صفا يرحم والديك، ايش تعتقد اني بايت هنا على شنو ها؟ لا تقول لي هذا خطر. دز لي رساله واضحه وصريحه للبيت. طق لي اياها بنص بيتي غسان. اي قنبله صوتيه ومرتي وابني كان راحوا من ايدي. لا تتفاجئ. انا وامنه هسه صرنا اهداف مباشره بالنسبه له، وحتى انت اسمعني ها، حتى انت لا تستبعد، انت هم صرت هدف مباشر. شنو؟ امنه مو اختك ما تخاف عليها؟ كريم انا اللي بيا مكفيني، ما اريد افتح على نفسي جبهه جديده. يا اخي بس اسمعني خل احكي. انا وياك باي جبهه تريدها، باي جبهه، بس تعطيني معلومات توصلني الادله كافيه يا غسان. مو قبل شويه كنا نحكي عن الواقعيه. الملف اللي قدامك شفالك حتى تفيدك المعلومات. اخي هيك واحد ما تشتغل وياه على سوالفكم ولا على خططك الامنيه العاديه. هيك واحد وراه بلاوي سودة اكبر مني ومنك ومن 3/4 الداخليه. هذا اذا تريد تشتغل مثله او تريد تشتغل وياه لازم تصير مثله. شنو يعني؟ اصير مجرم مثلا؟ بالتفكير مو بالفعل. ولا تخترع، هذا مو من اختراعي، هذا شفته بمسلسل امريكي. البطل ينصح للمحقق يقول له حتى تكسب الجولة ويا المجرم لازم تفكر بنفس طريقته. بهاي الطريقة تقدر تواجه واحد مثل أبو قتيبة، وإلا أيس. عشاء سويت ريوق وبتقامر جبس صمون حار. قوم كلك لقمه. حسب بالشاي. يا عيوني اليوم اريد اعميك انزل كل دموعي البيتشا الليلة حالي فوق الليلة هذا في الكلام الليلة حالي فوق ويا عيوني يا عيوني اليوم اريد شنو السالفة؟ بعدنا بول لقمة. مرحبا. أهلا وسهلا. هذا مو بيت جبار؟ إيه تفضلي أمر خدمة. ايه افتهم. بابا وين رايح المنتهى؟ راح اساله. قال لك لا.
جبار. مع السلامة. لست غاضبا منك، ولكني لا أستطيع أن أخفي حزني برجوعك إلى حسن. حسن صاحبي ومعلمي الذي لم أعد أستطيع المواصلة معه. أعرف مقدار حساسيته، وأعرف جنونه أكثر من حساسيته. أشعر بذنب كبير إذ تجرأت وسمحت لقلبي. الحديث باللغة الفصحى لا أجيده مثل ما حسن يجيده، حسن المولع بالفلسفة. لهذا راح أقول كل اللي عندي بلهجتنا، لهجة العراقيين. أنا ما أعرف شنو اللي صار وليش إيش صار. بالبداية شكيت بيج، شكيت أنت اللي خبرتي عليه، بس ورا فترة وجولات تعذيب هواي قلت مستحيل أنت تخونين. تحول الشكوك لصاحبي وصديق عمري حسن. قلت أكيد هو اللي وشى بيه وخان العهد اللي بيناتنا، لأنه حسن أعرفه شقد قوي وأقوى مني بهواية، وما معقولة ما تحمل التعذيب واحترف عليه. بس ظل السؤال اللي ما قدرت ألقى إلى إجابة، هو ليش حسن بارك مشروع زواجنا وأنا أعرفه شقد واضح وصريح وياي؟ على الأقل يعني لو كان رافض المشروع أصلا كان قال لي وواجهني، ما كان وصاني على عصام. هذا السؤال خلاني أرجع أشك بيك، وقلت أكيد هي اللي سوت هذا الشيء حتى تنتقم مني، لأن علاقتي بحسن أثرت على حياتها، وأكيد هي تعتقد أن السبب اللي دخل بيه حسن السجن، وشافت أنه حسن الوحيد اللي يتحمل النتائج، وهي طبعا. وأنا حر وما علي شيء طبعا. وأنا بالسجن وحفلات التعذيب اللي ما وقفت، أقنعت نفسي بهذا التفسير لأنه الوحيد الواقع والمنطقي. أكيد تسألين ليش ما بقيت وحكيت ليش كل هذا الكلام المكتوب.
السؤال بسيط عمرو، لأن ما عندي لسان أحكي بيه. لا، هاي مو مجاز لغوي بالفصحى أو حسكة بلغة أهل الجنوب. عمرو صدق أنا ما عندي لسان أحكي بيه، لأن الرفاق قصوا، بس ما أعرف لحد هسه لمن يعود الفضل. إلك أنت اللي حبيتك، لا الحسن صاحبي وخليه الذي يدرأ عني. ما أعرف. خلص أنا أتصرف، بس جيتك هنا أكبر خطأ، وكان المفروض تبلغيني بأي طريقة أخرى. هسه لازم أترك البيت أم عصام. شكرا، بس حساب البيت الجديد عليك. من تخلصين قراية اترك البيت بأسرع ما يكون. نتشاوف. منو عيني؟ اهلا استاذ جبار. لا تتعب نفسك وتكتب. عبير راح ويا اخوه يفترون شويه، وكالعاده ما قال ليش وقت يرجع. ما اعرف من مين متعلم هاي العاده الجديده. لا ماكو داعي للأسف. ليش انت تشوفه هذا اتهام إلك؟ بصراحة هو من مشى وياك تغير، وصار كل تحركاته أسرار بالنسبة إلي. آسف إذا ضايقتك. لا بالعكس، أنت ما مضايقني، بس أنا اللي مضايقني إنه ما أعرف أخويا وين دا يروح وش دا يشتغل وش دا يسوي. وتعرف الوقت مو أمان، وأنا كلش أخاف عليه، وما عندي استعداد أخسر أكثر من اللي خسرته. أنا راح أقول لك إيش نشتغل. يعني إذا أسألك تجاوبني بصراحة. زين، ذيك الأيام اللي مضت وين كنتوا؟ كركوك؟ شو تسوون بكركوك؟ تنقلون أمانة؟ شنو الأمانة؟ ملايين الدولارات، التجار فاسدين. هذا اللي كنت خايفة منه أنا. قلبي علمني أكو شيء أنا.
أنا جاوبتك بصراحة على قد سؤالك، بس هذا ما يعني إنه إحنا مو خوش ناس، وإذا نبقى ندور هذا زين وهذا مو زين ما راح نشتغل. إي صحيح، بس يعني هذا شغلكم ما بي خطورة عليكم؟ بصراحة بيه، بس هو اكو شغل اليوم بالعراق ما بي خطورة. هسه مني جيت لهنا قدامي انفجر السيارة، الخطورة محاصرتنا وين ما تنتهي. اي صح صحتك. ها تريد مي؟ اي حقك، اذا سيارة مفخخة شلون مو ريقك ينشف؟ دقائق واجيب لك المي. آسفة جدا آسفة، بس هذا عبير يطير فكر أكبر واحد. آسفة أعتذر. إجاك أستاذ عبير. لو أستاذ جبار. ها ايش جايب لك؟ شنو الزعمة؟ شكرا. اليوم الأستاذ كشف كل أسرارك. عاد ورا حملة كشف الأسرار هاي اكو غدا زين يعني؟ هيك من باب التكريم. والله انتم لو تشتغلون بالنزاهة هواي احسن، يمكن راح تفيديهم. اي وانت اول ما اجيبك للمحكمة اقول ما مسوي كشف ذمة مالية. تفضلوا نص ساعة ويصير الغدا. وأنا أشكرك أستاذ جبار على صراحتك وياي، وهسه أقدر أقول لك تفضل. يلا تفضلوا، يلا أبو النور، تفضل تفضل جبار. اسرع وحاول تتجاوزها، لان صار لنا اكثر من 10 دقائق بدنا نمشي وراه. صديقي اطلب لي سيارة تاكسي، أنا قاعد هناك، من تجي تبلغني، أوكي؟ حبيبي عصام، إذا سمعت هذا المسج اتصل بي وبأي وقت وبسرعة، ماشي؟ تفضل استاذ، التاكسي جاهز. شكرا. تفضل. عشان اليوم ما جيت للشغل وتليفوناتك ادق عليك ما تجاوبني. مالي خلق اشتغل وتليفوني ما بيشح. اكو شيء؟ لا ماكو شيء، بس تعبان وحاب ارتاح الله يخليك. شوف عصام، ترى انا مالي خلق واعصابي تعبانه، وكاف اللي سواه ابوك بيه، ابني لا تصير مثله. وشنو اللي سواه بابا بيك؟ ها؟ انت شفت حسن؟
جاوبني، شفت ابوك؟ احكي، ايش قال لك؟ اكيد سوى روحه ملاك طاهر وسواني شيطان رجيم. بالعكس، ابويا ما حكى اي شيء عنك. كل اللي قاله هي توصيات حقيقيه لك، حتى اعتني بيك وادري بالي عليك، لان هو هواي تعب بيك، هواي اذاك، واعترف لي انه هو ما يستاهلك. الله اللي يستر. هاي لعبه من لعباتك الجديده حسن. انا اشوف، خليك. يلا امشي. شوف ابني وين بالعجل. زين. ماما، هذا عقيل عدنان الباب. خليك تفضل، دقائق ابدلون صعب. اسمع حميد، عود اني اتصل بوداد واقول لها، وانت هسه روح، واذا صار شيء جديد اتصل بي. منتهى. الله ما يهديك. اشتو اقبل باللي انت حكيته. اسمع قلبي، حنا شرطين ماكو غيرهن، تروح تجيب السيد واثنين شهود وذاك الوقت تسمع مني. أم عصام هذا كلام خطير، وأنا أقدر زعلك وغضبك على أبو عصام، بس تدقولي إذا بدون دليل ترى تدخلين بإيراد ومصرف. أبو سلوان، أتمنى ما تنحاز له، لأن أنت وياه. لا أرجوك لا يروح بالك بعيد. مو لأن أنا وياه اثنيناتنا بنفس الحالة معناتها أوقف وياه. أبو سلوان، حسن إجا لهنا وهددني، وأنا ما حبيت أقدم بلاغ رسمي، قلت أتصل بيك بشكل شخصي وتلقي لي حل وتحميني من تهوره، وقلت هذا الشيء أستر إلي وإله، وأكو شيء لازم تعرفه وما قايلته أحد. حسن يعاني من عقد نفسية بسبب رجله. أم عصام، حسن إنسان مثقف متعلم وخريج فلسفة وعنده خبرة طويلة بالحياة، يا مشاكل نفسية. خلص، أتمنى ما تضطرني الظروف أجي لمكتبك لو للداخلية وأقدم بلاغ رسمي. زين، خليني أحاول وياه مرة أخيرة، بلكي نصلح الأمور. يا ريت، وإذا ما وافق ذاك الوقت أنا أوقف بجانبك أنت.
الانفجار وين؟ وين؟ اسمع يا اسمع، هذا انفجار ثاني. بيني وبينك انا شاك بهاي السياره الواقفه برا التاكسي، يمكن مفككه. ما اعتقد. من جيت شفتها يمكن عاطله. صدق؟ خطيه. شكو ضحكنا وياك؟ جيت اني وزيت الطين بله. شلون؟ جضعته للتاير بفشقه ونعلت ابو. ما شفت منو بداخلها؟ لا ما شفت حد. شكو عليك ابن عمي، شكو عليك. انت من شغلة الثرثار صرت دهن ودبس ويا الداخلية. بفضلك خوي ابو عصام، بفضلك. التفكير تفكيرك والتخطيط تخطيطك، بس بيني وبينك صار اللعب على المكشوف، ومن يصير اللعب على المكشوف يعلى صوت الطلقات والدم يصير برخص الماي. ابن عمي اللعب بالعراق صار كله على المكشوف، والسبع هو اللي يبقى بالساحة. تتراهن هاي لاصقة. السيارة الهونداي انفجرت. أنا أخوك، هاي سيارتي. لك صار اللعب على سياراتنا. اكل ابن عمي اكل.